اهلا وسهلا الحبانات، كي بقيتو؟ لاباس عليكم؟ اموركم مزيان؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا بخير ويلقاكم la vidéo ديال اليوم في احسن الاحوال. عيد مبارك سعيد، يدخل عليكم بالصحيحه والسلامة وزيادة الرزق وكاع داكشي اللي كتمناو في خاطركم يا ربي. وكنتمنى ان شاء الله تكونوا دوزتوا نهاركم زوين بحالكم وعلى خير وبخير. هذا النهار كيف ما شفتوا اليوم العيد، وقلت علاش لا ما نصورش معكم فيديو، واخا ما طولتش فيه بزاف، ولكن المهم حاولت انني نشارك معكم بعض اللقطات كيفاش داز عندي نهاري، حيت بزاف ديال الناس قالوا لي زكي انا كتنسينا من la vidéo ديال العيد. اختي ما نقدرش ننساكم، ها انا معاكم هنا. كيف ما شفتوا كنت فقت الصباح صراحة، والله ما شبعتش نعاس هذا النهار. معروفة انه النهار ديال العيد كنكونوا ما شابعينش نعاس، تقريبا نعست حتى لشي 4 ديال الصباح، وفقت مع 7:30. بغيت نوجد هكا الفطور بكري وفي نفس الوقت نصور معاكم. هنا نت كيف ما شفتوا درت حريشات، غير صراحة ما كثرتش، درت غير شوية منهم. طيبت واحد البريريد ديال اتاي، جبت البلاطو حتى هو مسحته، المهم وجدت هكا البلاطو ديال اتاي. هنا كنشارك معكم الحلوة ديال العيد. البنات اللي كانوا قالوا لي زكية فين هما الحلويات ديال العيد، شاركي معنا شنو وجدتي. ما نكذبش عليكم البنات، عييت حتى من الكوزينة، كنت باغا نخملها وما قديتش نخملها، صافي ما قديت صراحة ندير لا حلوة لا والو. خديتها واجدة، خديت جوج بلاطويات وهنيت راسي. وهاد الرغيفه خلاص راه تقريبا منين تزوجت خالتي اللي كتوجدها لي في كل عيد، عرفتوا الله يعطيها صحيحتها، كتجي غزاله كلها معمره غير باللوز، عرفتوا غزاله كتحمق. ايوا صافي حطيت كلشي فوق الطبلة، وجدت كلشي، مازال ما حطيتش في الطبلة اللي غادي نفطروا فيها، ولكن وجدت كلشي في الكوزينة. عاد جيت غادي نوجد راسي، غادي ندير هكا مكياج خفيف. وجدت هاد القنيديره اللي غادي نلبس، كتجي غزاله البنات في اللبسه. انا كنت حاقراها فعلا الحاجة حتى كتلبس عاد كتبان، كنت حاقراها ولكن فاش لبستها فنه. وانا المهم انا كنرتاح في البيض، البيض كيجي ليا مع وجهي، عرفتو حبيت راسي. البنات اللي قالوا لي زكية شاركي معنا الماكياج ديال العيد، انا غنشاركو معكم في هذا la vidéo. ما بغيتش نكثر لكم في كثرة les vidéos، لانني صراحة ما درتش شي ماكياج، غادي نديرو خفيف simple، ما غاديش نكثر عليا. مع هنا كان يلاه الصباح، وهذا النهار صبح الجو سخون، كانت الشميشه، وصراحة الله كيجيني الجو سخون. هادشي ديال الماكياج داكشي باش غادي ندير ماكياج اللي عادي. راني تراسيت حجباني، درت ماسكارا اسو فوق عيني، ما درت حتى حاجة، ما درت لا l'anti-cernes لا la poudre لا شي لوي لا حتى حاجة. صافي بغيت ندير ماكياج خفيف باش حتى فاش نلبس الجليبه ديالي ما نضطرش انني نحيد داك الماكياج ونبغي ندير حاجة اخرى. صافي ماكياج غيكون خفيف و simple. اول حاجة هي تراسيت حجباني، درت ماسكارا، درت les crocs كما قلت لكم كانت الشميشه وغادي نخرجوا شوية بكري، غتكون مازال الشميشه. درت شوية ديال ال fond de teint، عرفتوا البنات تقريبا رمضان كامل وقيله ال fond de teint درتها مرة واحدة ولا جوج، يمكن جوج ديال المرات. عرفتوا والله الا فاش كنبعدوا من الماكياج البشرة ديالنا كترتاح، وفاش كنجيو نديروه سبحان الله كيطيح علينا السر، كيبان داك الماكياج كيجي زوين وحليلو. صافي كما قلت لكم درت شوية ديال ال fond de teint، راه ما كثرتش منها، واصلا خفيفة هذيك اللي عندي ديال Fit Me راه خفيفة، راه ما ثقيلاش على البشرة، كديريها بحال دايرة شي كريم، زعما ماشي شي fond de teint اللي كتكون كتحسي براسك انك دايرة شي طبقه فوق البشرة ديالك. من بعد درت شوية ديال la poudre باش هكا ما يبقاش ما تبقاش ديك اللمعة، انا البشرة ديالي كتيدم. درت شوية ديال la poudre، درت شوية ديال هذاك شنو سميتو البرونز، درت منه شوية، كيعجبني داك اللوين ديالو، ولكن صراحة مفتوح، غندير فوق منه شوية ديال ال fard à joues. المهم راه ما كثرتش عكيكير وصافي. ها انا واجدة خلاص. شعري راه كنت ليلة قبل مشيت تحممت ومشيت صايبته في الصالون. المهم مكياج خفيف، هذا المكياج راه ديريه في الصباح في النهار بالليل في اي وقيته كيجي زوين. وصراحة الله والله الا اكتشفت انه المكياج بزاف ما كيجيش زوين. انا بعدا كنديرو على راسي كنولي كبيرة على l'âge ديالي، اللهم هذا كيجي زويون وخفيف. وانا غادي نوريكم هاد القنيديره كيفاش كتجي، واكيد ما نساوش نتعطروا. درت هاد فخر لطافة كتعجبني. ايوا صافي هادشي اللي كاين. كنحاولوا اننا هكا النهار ديال العيد كنكونوا فرحانين به، فرحانين بالحويجات هكا كيكونوا جداد. انا بعدا كتكون مازال كنحسب ديك الفرحة ديال العيد والله القاسم، وفي نفس الوقت كنبغيو هكا ناخذوا التصويرات يبقاو عندنا هكا souvenir. المهم راكم عارفين. ايوا صافي هادشي اللي كاين. انا قلبت لكم الكاميرا باش تشوفوا ديك القنيديره، والله الا جات زوينة، جات فنه حمقاتني في اللبسه، هكا جاية نازله وخفيفة، راه زعما ما فيهاش شي حاجة. المهم. انا كتعجبني الحاجة اللي كتكون simple، ما كيعجبنيش هكا قوة اللوانات بزاف. وهنا جيت كنحط الطبيله ديالي، حطيت الكاطو، الرغايف، درت شوية ديال المحمصه بالحليب كيف ما شفتوا، عصرت شوية ديال الليمون، طيبت اتاي وصافي. حطيت شوية ديال المخمرات كانوا بقاو عندي من نهار قبل ديال الصيام، صافي بقاو غير ثلاثة، قلت اجي نسخنهم. الحريشات كنت مشهيه نفطر بيهم، واخا صراحة الله تتقولوا لي نتوما واش قديتوا تفطروا ولا لا، حنا ما فطرناش حتى مشينا لدارنا عاد كلينا شوية. انا يلاه الصباح زعما في داري كليت كاطويه وحده صافي ما قديتش نفطر. مازالي مولفين بالاجواء ديال رمضان وديال الصيام. واكيد ما نساوش البخور، طلقت هكا شوية ديال البخور ريحته غزاله، بخرت راسي، بخرت الطبيله، بخرت الدار. كنت طالقه في التلفازه ما عرفت شنو سميتهم، المهم راه كانوا بادين في الاولى هادشي ديال الاعياد، الامداح ديال الاعياد وصافي. هادشي اللي كاين، هذه هي الطبيله ديالنا. وهنا جيت كنخوي اتاي وصافي. حطيت حتى شوية ديال شنو سميتها الحلوة الفيلاليه، فاش كنت مشيت خديت الكاطو عرفتو تشهيتها وخديت منها شوية، واخا صراحة والله ما كنقد ناكلها على حساب الدروس، غير هكا كنحاولوا نحيدوا الشهوة وصافي. وهادشي اللي كاين، وكنتمنى ان شاء الله تكونوا دوزتوا نهاركم زوين وبصحه فطوركم وصافي. هادشي اللي كاين، غنقلب لكم الكاميرا باش نصور لكم الطبيله باش من بعد ندوز نوجد راسي. ما غنتغداش في الدار، غنمشي نتغدى في دارنا. العام اللي فات كنت عرضتهم وهاد العام قالوا لي اجي تغداي، ايوا صافي قلت نمشيو هكا نتجمعوا. وهادشي اللي كاين. المهم بعدا فاش كنا خارجين راه دزنا شفنا العائلة، زدنا للقبور، رحمنا على الوالدين ديال راجلي الله يرحمهم، وعاد من بعد مشينا لدارنا. وهذه اختي هي الجليليبه، ما تخيلوش شحال انا فرحانة بها، قد ما تفقص عليها تعطل عليا الخياط، قد ما فرحت بها فاش وجدات. شوفوا كيفاش جاية، درت جليليبه بالقميص، شحال وانا شهوتي فيها الصراحة. وجدت الصبيب ديالي، الصويك اللي غنهز معاها، وجدت للراجل حتى هو جليليبه ديالو والبليغه. المهم وجدت الحويجات كاملين، انا غنوريها لكم من البوسطه. لقيتوني لبست الجليليبه ديالي، بغيت نوريكم تشوفوا كيفاش جات. عرفتوا جات حليوه، جات كتحمق. شوف هاد الطريزات البنات راه مخدومين باليد ماشي بالماكينه. خلاص القميص خديته مطروز، ولكن كنهضر لكم على هادي. شوفوا كيفاش جات. وهنا درت ليها الراندا، نحاول نثبت لكم الكاميرا. هادي البنات راندا رقيقه وهابطه حتى لتحت، جات غزاله غزاله، جات غزاله وهماويه في اللبسه. واخا جلابه بالقميص ماشي زعما ثقيلة، لا خفيفة يعني لابساها وانا مرتاحة. شوف جات كتحمق. انا غادي ناخذ تصويرات، ضروري غادي ناخذ تصويرات وغادي نخليه لكم في الانستغرام ديالي باش تدخلوا تشوفوا كيفاش دايرة الخياطة وكيفاش جات. وبغيت نعاود نبارك لكم العواشر، عيد مبارك سعيد، يدخل عليكم الصحة والسلامة وكاع داكشي اللي كنتمنى في خاطركم يا ربي، وكنبغيكم بزاف بزاف. وشوفوا كيفاش كتجي ملبوسه، كتجي هماويه وزوينه. حاولت انني نصورها لكم مزيان باش تاخذوها كفكرة، كلا عجبتكم الخياطة ولا شي حاجة. بالنسبة للثوب الاول البنات ما عقلتش على الثمن ديالو باش خديته، هذاك راه كريب، ولكن ماشي داك ما عرفتش واش كريب ولا ماشي كريب، ولكن ماشي داك الثوب ديال القمايص اللي كيبين، لا نقدر نلبسو حتى بوحديتو. غزاله البنات وخلاص كيكون مطروز. هذا الثوب الفوقاني هذا كريب زوين البنات، كيجي نازل ومبرد. خديته خلاص simple، درت لها هاد الخياطة الراندا رقيقه هابطة حتى لتحت. وهاد الطريزات البنات راهم مخدومين باليد، عرفتوا كما قلت لكم واخا تعطل عليا ولكن خدمة متقونه، كلشي مخدوم باليد، عرفتوا جات غزاله. انا بعدا حمقاتني. ايوا صافي الكبيدات، من بعد مشينا لدارنا، عاودنا معاهم الفطور، تغدينا معاهم ودرنا معاهم كاسكروت، عاد خرجنا. غير سمحوا لي ما صورتش معاكم، كانت هكا العائلة عندنا في الدار، ما كنبغيش صراحة هكا نبقى جابده التليفون وكنصور، غير سمحوا لي ما صورت معاكم حتى شي حاجة. صافي البنات بعد ما درنا كاسكروت هنا راه خرجنا، جينا لواحد الكافي هنا كاين، هادي راه en face la gare صغير بحال هكا، حيت انا فاش كنمشي لشي قهوة البنات كيسولوني كيقولوا لي هكا نعتي لينا نعرفوا فين مشيتي. ايوا صافي هادشي اللي كاين. هنا راه جالسين كنضحكوا وكنتعاودوا مع بعضياتنا انا وراجلي، كانوا طالقين الموسيقى داكشي باش كنت قاطعه لكم الصوت، كانوا طالقين هكايا الموسيقى ديال عيساوه، عرفتوا كنحماق انا على عيساوه كيعجبوني. المهم حاولت انني نصور معكم بعض اللقطات وصافي كيف ما قلت لكم، غير باش هكا ما نغبرش عليكم ونشارك معكم كيفاش دوزت نهاري. ايوا صافي هادشي اللي كاين. صراحة تقريبا رمضان راه ما خرجش فيه نهائيا، خرج فيه شي مرة ولا جوج. كانت قنطانه ديال بصح صافي، وكنا دايرين programme باش في العشية غادي نخرجوا، وداكشي باش خرجتكم معايا. ما صورتش معكم بزاف حيت كما قلت لكم كانت الموسيقى وممنوع هكا تكون الموسيقى في الفيديو. دابا الدار غادي نغسل وجهي من هذا الماكياج باش نمشي نرتاح. عرفتو داز النهار زويون والله القسم، هضرنا ضحكنا، راه ما كنبغيش هنا نصور معكم بزاف وصافي. والله الا داز النهار زويون صراحة ديال الله. كي دوزتو نتوما نهاركم، كي دوزتو عيدكم، كنتمنى ان شاء الله تكونوا ناري شنو درت، كنتمنى ان شاء الله تكونوا مدوزين ومزيان وعلى خير وبخير. ايوا هادشي اللي كاين. المهم شاركت معكم روتين خفيف البنات. هاد الفيديو قليله ما غاديش تجي طويلة، غادي تجي فيها ما عرفتش قال فيها شي 13 دقيقة ولا 14 دقيقة، ولكن المهم منها ما تملوش ومنها ما نغبرش عليكم. ايوا صافي هادشي اللي كاين. دابا لقيتوني جيت غادي نحيد هاد الماكياج هذا. عرفتو ما يمكنش هاد النهار هذا، ما يمكنش هاد النهار الماكياج شحال قنطني. عرفتو بحال دايرة شي طبقه دايرها على عيني بحال هكاك، ولكن راه من الصباح. شتو دابا راه الليل، راه من الصباح وانا دايرة ولا كيقنطني. هاك شحال هادي كنت كنحماق على الماكياج، كنت كنكون جالسة غير في الدار كتلقاوني مطليه. دابا راه وليت كنقص منه والله الا قنطني، بالخصوص الماسكارا ناري ما يمكنش. دابا غادي نغسل وجهي مزيان مزيان، ما غنخلي فيه حتى شي حاجة، غادي نفركو مزيان. بالنسبة لهاد le gel nettoyant صراحة دابا شحال وانا كنستعملو، واقيلا شي سيمانه. هذا البنات سولوني عليه ديال الخرقوم، دابا شي سيمانه باش كنستعملو. فاش كنت يلاه غسلت به نوض ليا شي حبيبات خفاف، ولكن عجبني صراحة. دابا عادي زعما عادي، عجبني صراحة زوين. الثمن ديالو اللي ما عقلتش عليه الصراحة. المهم ما دار لي لا حبوب لا حتى حاجة، غير في داك الاول ديالو اللي شوية نوض ليا واحد الحبيبات. البنات اللي كيسولوني على l'écran، البنات يلاه جربتها، ما كنبغيش نشكر لكم شي حاجة وانا يلاه مجرباها. الا عجبتني راني غنقول لكم عليها، حيت بزاف ديال البنات كيقولوا لي زكية كي جاتك، ما عقلتش على شنو سميتها. كنبغيش البنات نشارك معكم اي حاجة، خلو حتى نستعملها ونشوف واش زوينة ولا ما زويناش. ديك الساعة نقول لكم صراحة كانت زوينة غنقولها لكم، كانت ما زويناش غنقولها لكم. وديما كنقول لكم راه كل وحده والنوع ديال البشرة ديالها، انا نقدر انا نشكرها لكم شي تاخديها ما توافقكش، فهمتوا؟ صافي البنات غادي نفرك وجهي مزيان مزيان وغنحك سنيناتي وعاد نرجع معاكم. عرفتوا واحد الراحة ملي كنغسل وجهي من الماكياج، عرفتوا راه بحال كنكون دايرة شي طبقه فوق وجهي. حتى هاد الكريم كتسولوني عليها بزاف وكنجاوب وكتسولوا، كيدخلوا عندي البنات الانستغرام كيسولوني. هادي البنات باش نقول لكم الصراحة نقصات لي شوية ديال les taches ديال الحبوب من وجهي. داكشي اللي كان فيا قديم مازال ما تحيدش صراحة ديال الله، ولكن لاحظت كاين شوية ديال الفرق في وجهي، غير واحد شوية راه سالات ليا. وغادي نعاود ناخذ المهم غادي نقلب الا لقيت شي وحده زعما لا شفت البنات كيشكروا شي وحده اخرى نقدر نبدلها. ما لقيتش غادي نعاود ناخذها، ومين غنعاود ناخذها عاد ديك الساعة نهضر لكم عليها. المهم انا لاحظت شوية ديال الفرق في وجهي، ولكن ماشي 100%، غير واحد شوية وصافي. فيا les taches ديال الحبوب هنايا، فيا واحد cicatrice هنايا بصراحة ما تحيدوش. هذه قميشه البنات مازال لحد الان ما تحيدوش وصافي. راه ديما كنجاوب، ولكن كنلقى بزاف ديال التعاليق على هادشي هذا، فعود ما نجاوب كل وحده بوحديتها. انا كنحاول انني نجاوبكم كاملين في فيديو واحد. صافي غندير شوية من هاد ال gloss. صافي البنات، ودابا غنمشي نجلس نرتاح، ما عندي ما يدار الصراحة. غنمشي غير نمونطي لكم la vidéo باش غدا ان شاء الله في الصباح نحطها لكم. وصافي هادشي اللي كاين. كنتمنى ان شاء الله تكونوا دوزتوا نهاركم مزيان، تكونوا دوزتوا عيدكم مع عائلاتكم مزيان وعلى خير وبخير. كنبغيكم بزاف بزاف، ونتلاقاو فيديو جديد ان شاء الله. غنمشي دابا نجبد الدجاج من الثلاجة يطلق، حيت غدا ان شاء الله معيطه على دارنا يجيو يتغداو معايا، وحاجه اكيدة انني غادي نصور لكم فيديو. بيزوات، كنبغيكم بزاف بزاف، السلام عليكم.